داروا بها، ما خلوش المراه تهضر، باغا تهضر ما خلوهاش تعبر على داكشي اللي كانت باغا تقول. ديالها غير موفقه، ما كانش عليها تخرج نهائيا. ما كانش عليها تهضر، ما كتعرفش مسكينه تهضر، ما فايتش عليها. داروا بها الله يحسن العون، ولكن حنا كنتمناو القضاء هو اللي ريطاتها، هي اللي ريطاتها هذه. كنحتارموا الجمعيات، لان الوليدات الا تعرضوا للعنف، الا تعرضوا لهذا، من طبيعه الحال الجمعيات غادي يتدخلوا ينقذوا. ولكن الا كانت هذه الام مثلا كتعاني من شي امراض اللي ما غاديش يسمح ليها تقابل هذوك الوليدات اللي غتشكل خطر نيت مرئي وملموس وبين، وحنا ما شفناش زعما واحد الخطر اللي هذا. كنشوفوهم كياكلوا كيشربوا. البنيه راه هي بالعكس، راه هي البنيه راه عزيزه عليها بزاف. الوليد راه انت هو راه ماشي هي كتقمعو، هي كانت كتقول انا بغيت نخليه يكون راجل، انا بغيتو يكبر بواحد الشخصيه باش ما يكبرش خواف. قالت لك كيخاف الولد، تيخاف. ممكن ندخل دخل اختي. شكرا الله يطلق السراحه، الله يطلق السراحه. حنا ماشي ضد القضاء، حنايا حنا ما ضد حتى شي واحد، حنا ما بغيناش الفتنه، الله يحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. حنا ما بغيناش الحاقدين يضحكوا على بلادنا، وربي كيستر وكيجي وحدين اخرين كيفضحوا. ما فهمتش انا كيفاش ما فهمتش الناس كيفاش كيخدموا. الله تيستر العبد ديالو كيف ما كان، راه كيقول لك ابتليتم فاستتيروا. الله تيستر وكيجي واحد كيفضح الناس ما عرفتش. شكرا اختي على المداخله ديالك زوينه، بارك الله فيك. شكرا الله يحفظك، الله يحفظك. شكرا. اخي زروالي لاباس عليك، نتمنىك تكون على خير. تحيه للجميع بطبيعه الحال. انا المداخله ديالي هي بحكم الجمعيات فلهم كل التقدير والاحترام، وحتى انا فاعله جمعويه اللي غادي نوضوا حنايا نحلوا التهمه على هذه السيده هذه. كان بامكان ان هذه الجمعيه يتدخلوا في الاول ونديو هذه السيده. نعم فينا مدينه العريش. ما شاء الله، مرحبا بك. الله يكبر بك اخي. الا كان نوضوا حنايا ونبقاو نلوحوا التهمه واللوم على هذا المراه، كان بامكان كجمعيات مجتمع مدني علاش في الاول كانوا يحتضنوا هذه الام هذه ويعرضوها على كوتش طبيب نفسي، يمدوا واحد يد المساعده لهاد الاطفال هادو، يشوفوا الا كان بصح هاد الوليدات يتعنفوا من الاول كان ممكن يتعالج الامر. حنا مدام سدره البقالي دارت هذه المحاوله. نعم دارت مدينه سدره البقالي دارت هذه المحاوله. وباش كانت خرجت في الاخر؟ لا ما عرفت، ما بغات لهاش. اذا كاين مشكل، اذا هاد السيده هذه اصلا كان خصها تعالج مادام ما بغاتش، اذا عندها مرض نفسي. ما عرفناش حنا هاد السيده هذه شنو. شوف حنا باش نكونوا واقعيين، حنا النساء واحد الحاجه، مجتمع ما كيرحمش المراه بصفه عامه، ما كيرحمش المراه. ما عرفناش هاد السيده هذه شنو تعرضت، الصغور ديالها كيفاش دوزاتو. كان بامكاننا نشوفوا اتجاه اخر من غير اننا كل شيء كيلوحوا عليها. فعلا مريضه الله يشافيها، الله يحسن العون. داك الوليدات ما يستحقوش، ولكن حنا ما عارفينش بصح واش كانوا كيتعنفوا، واش بصح بزاف ديال الحاجات بالحق باش يبقاو كلشي كيهجم عليها. عرفتي هذيك القضيه ديال ملي كطيح البقره كيقواو الجناوه. هذا هو اللي خلينا ندافع عليها. عرفتي كي داروا لها مسكينه. حنا ماشي بالعكس، حنا ماشي كنأيدوها وكنقولوا لا مشي من حقك ضرب ولا داك عنف، لا، ولكن كنقولوا ما فيها باس ان هاد السيده هذه بحال كانت شي حاكمه شي بلاد وديتها وداروا انقلاب. حنا كنقولوا هذاك الشيء، حنا كنقولوا علاش هاد السيده ممكن تعالج، ممكن تولي انسانه صالحه في المجتمع، باقي ما فاتش عليها الحال. ممكن اننا نعالجوها وتولي صالحه في المجتمع وتعمل بزاف ديال المتكين تعهد، انها ما تغش وليداتها، انها تكون قاده بزاف ديال المسطره على اننا هجم صراحه راه بزاف قسما بالله. الله يكون معاها ويفتح لها باب الخير، وكنتمنى ان شاء الله حتى حنا نكونوا معاها في هذه القضيه هذه، وغادي نكونوا معاها ان شاء الله، لان الحبس ماشي هو الحل. نتوما جمعيه تعاونوا معاهم؟ احنا جمعيه مجتمع مدني، انا ما عنديش مشكل نضامن. لا زعما ما تمشيوش نتوما ديروا شي بلاغ سي وكيل الملك والقضاء، لانه كان جمعيه تضامنوا مع السيده، ما خصش يكون الحبس، خص يكون اصلاح. حنا مستعدين نعملوها ونقدروا نجمع بزاف ديال الناس مجتمع مدني، ماشي غير جمعيه وحده، ونقدروا نعملوا هذا الطلب هذا. بس هذه راه اجر عظيم عند الله اختي العزيزه، والله ربي شوف. لا نعملوها والله ما عندناش مشكل، لان احنا بزاف الجمعيات كاينين هنايا. او واحد البلاغ السيد وكيل الملك محترم الدار البيضاء راجل نزيه، وديروا واحد وندخلوا عنده كاملين، او ديروا واحد البلاغ بان السيده هادو رفا وهادو رفا، ربما خير فين كاين. تقدر تعاون في شي حاجه، وربي هذا راه دير الخير تلقى الخير.
ان شاء الله لا نحاولوا نعملوا هذه البادره. انا نشوف اصلا جمعيات نسائيه هنايا وجمعيات مجتمع من جهه اخرى، الله ونطلبوا ربي خير ان شاء الله يا ربي على وجه داك الوليدات. وحتى هي انا دائما عندي داك الفكره ديال ان ممكن نعالجوا الانسان ويولي صالح في المجتمع احسن ما انها غتدخل الحبس. ما غنستافدوا لا حنا ولا هي ولا المجتمع. غتخرج وحده غتقول لك انا دخلتني الحبس ودوزتو وما بقيت كنخسر حتى شي حاجه، غتعاود تعمل الدوبل ديال داك الشيء صافي. لا ده صونا تقول العمام الله كيف كضربوهم غادي يخليو ضربه بالشارع خليتو برافو عفوا السلام خويا الضربه هذه الصافا صافي. هذه هو التدخل ديالي اخي ديالي، وان شاء الله حتى حنا نعملوا المحاوله ديالنا والله يجعل ربي يفك صراحه ان شاء الله. واش الله قالنا نديروا الخير في المسلمين ولا قالنا نديروا الخير في الناس كاملين؟ لا نديروا الخير في كل شيء. اذا ملي تنديروا الخير في شي واحد غير مسلم تيقبلوا منا الله بطبيعه الحال، انما الاعمال بالنيات. اذا هو الله سبحانه وتعالى هي راه مسلمه وكاع، اذا الله سبحانه وتعالى راه تيقبل اي واحد تاع شي. الا مديتي المساعده لشي واحد وعرفتي فك رقابه، عرفتي شنو هي فك رقابه؟ باش تدوي الانسان وتخرجوا من الحبس راه عندك اجر عظيم. حنا تنطالبوا بالنيات انه حتى هما يديروا واحد البلاغ ديالهم لانه بغينا نعالجوا هذه السيده وبغينا نعاونوها وبغينا نوقفوا معاها وبغينا نساعدوا معها. لان الحبس ما بالنسبه لنا الحبس ما غادي يفيد حتى شي حاجه. هو الصراحه الله الا جينا الحقيقه هو تدخل اعتقال سيد وكيل الملك اعتقال ويان كان في المحل ديالو، لانه وقف واحد القطار اللي غادي ب 300 في الساعه. ويان الافكار ديالها تشتت صافي، خص شي حل صافي، خص حل. هو الاعتقال ديالها كان فيه رحمه، فيه رحمه، كانت بحال نقولوا كانت بحال غترداح شويش. ماشي ترداح، السيده ما بقاتش عاديه، السيده بدات تحيد حوايجها، ماشي غادا وتتصلح غادا وتزيد تكفس. قال كان غادي هو كالما هذاك القطار باش ما يدخلش في شي حاجه اكثر. ما هي بخير، ما هذاك اللي بدات بخير على الاقل تتنعس، وهذاك اللي بدات يرتاحوا. ما هي بخير مسكينه، ما هذاك اللي جانين في خير، ما الناس اللي تيبغيوها بخير، وما هذاك اللي بدات بخير. غير غادا صافي ما عرفتش اسدد عليها. هذاك الشيء اللي كاين، طلبوا الله يعمل لها تويد الخير، ونتمنوا حتى الجمعيات هما يحطوا يدهم في هذا الخير هذا، وتخرج الوليدات ويصلحوا هذا الشيء هذا اللي هي ماشيه فيه. انا نقول لك اختي دابا انت ولا انا ولا الناس هذا تيكون عندنا واحد البروغرام ديال السيمانه، الحد شنو غادي نديروا، الاثنين شنو غادي نديروا، الثلاث شنو غادي نديروا، الاربعاء شنو. حتى المراه اللي هي ربة بيت العدس غادي طيبوا الاثنين، اللوبيا غادي طيبات الخميس، كسكسوا بالجمعه، عندها بروغرام غدا به. العقل هو مسير مع الجسم ومع الحياه. تدير الربعه خصني نشرب قهوه ديالي في الصباح، خصني نشرب قهوه ديالي، خصني ندوش، خصني نمشي نجيب ولدي من المدرسه، نجيب بنتي. تيكون عندك بروغرامي العقل ديالك والجسم ديالك. هذيك البنت هي راه عرفتي كولي نعسي فقيه دير اللايف، كولي نعسي دير، فهمتي اختي العزيزه؟ ما عندهاش بروغرام في الحياه ديالها مسكينه، الافكار ديالها فهمتي فهمت. كاين اللي دابا تيقول انا بعد مثلا الزروانه ندير لك اللايف حتى العشيه، هي كل لحظه تشوف هذا طلق لك اللايف، ما عندهاش افكار. الله يحسن العون. زي ما كاينش اللي يرشدها، البنت مسكينه تكرفصات عانات دارت بزاف ديال الحوايج. وهذا علاش قلنا حنا زعما نعملوا واحد طلب السيد وكيل الملك، طلب استعطاف، وملي تخرج عاود الجمعيات يحطوا يدهم في يد بعضياتهم، اللي يقدر يعالج، اللي يقدر يساعد سواء نفسي سواء المهم الانسان اللي يقدر عليه يعملو. درتي الطلب لا ديروا السيد وكيل الملك الله يجازيك بخير. ما نعملوا ان شاء الله، ما نخسروا حتى شي حاجه، وبطبيعه الحال كلشي في سبيل الله. حتى حنا امهات وعندنا وليداتنا، وحتى حنا نقدروا نطيحوا في هذا المشكل، ولا تقدر تجينا شي نهير عصبي شي نهار، ولا الله يحسن العون. دير الخير تلقى الخير. داكشي اللي كاين اخي ديالي اللي حشمنا. تحياتي لكم خوتي العزاز، باش نختموا هذا اللايف غادي نعاود لكم واحد القصه وقعت في مدينه طنجه. واحد الشاب كان خدام تما اجون سيكوريتي في طنجه، ملي كان الميناء القديم ديال طنجه. دخل واحد خيله مسكين، دخل من بلجيكا ووقف، كان تيدخل من الميناء ديال طنجه القديم، دخل باش يرتاح وياكل هو وليداتو، طق تهزات له الطوموبيل فيها الوراق فيها الفلوس فيها كلشي. سبحان الله، جا مسكين بقى جالس تيبكي، هو من بلجيكا هذا السيد من بروكسل. ويجي واحد الفيدور تقولوا هنا فيدور هكا سيكوريتي كان حدا داك لابواط حدا داك الباروكشي، قال له مالك؟ قال له داو لي الطوموبيل ديالي وخويا بقى تيشوف فيه، قال له دابا داوك الطوموبيل ودو وليداتك وباين نسيت نقيقي. قال له الله ما تمشي، اجي بعدا ترتاح ونمشيو عند البوليس ونديكراري وغادي نقلبوا على الطوموبيل. قال له سيدي هذاك السيد لاباس عليه بروكسل. قال له انا هو ريفي، قال له انا بغيت هي الباسبور
والطوموبيل والله يهنيه بالفلوس، الله يهدي هذيك الفلوس يديها. بقاو تيقلب قدام مدام الدار، قالوا خلي مرتك ترتاح هنا، وانا نمشي نقلب، وانا بدا تيقلب معاه مسكين، يقلب ويلقى الطوموبيل ديالو شي يومين باش لقاوه على البوليس عيطوا صافي، تلاقى معاه جلس معاه. هذاك الاخ هذاك الولد مشى ايام وجات ايام، هذاك الولد اللي اخو السكريتي خوه حرق، ومن حرق مشى لبلجيكا، بقى جالس حطوا ديك الحراك ديالو، دا حتى لبروكسل خلاه، بقى جالس مسكين تما. نهار الاول ديالو تيدور واش يتلاقى هذاك الراجل، قال الله يسهل عليك انا ما عندي فين نمشي وكذا وكذا، واش كاين شي اوطيل؟ قال له منين انت؟ قال له انا من مكناس. قال لهم كنز الله يعمرها دار دريوشين وهذا. قال له تنعرف واحد السيد كان خدام سيكوريتي دار فيا الخير في مكناس وسرقات هذا، ويسميه. قال له داك راه خويا. قال له كيفاش؟ قال له هذاك السيد راه خويا. قال له راه عييت ما نعيطو في التليفون والتليفون ديالو طافي، هذيك البلاصه ما بقاش فيها. قال له هذاك السيد راه خويا. قال له والله ما تمشي، والله ما تمشي بحالك. شدو لدا للدار، قال له المراه واش عقلتي على هذا السيد؟ قال له واش عقلتي على فلان اللي شدينا في طنجه مسكين ولا تيقلبنا على الطوموبيل ومشى معنا للبوليس وبيتي معاه في دارنا في دارو يومين ترقط؟ قال هذا راه خوه، هذا راه خوه. قالت له ما يمكنش، حنا تنعيطوا له في التليفون وما تيجاوبش. قال لها مشى على التليفون. سبحان الله. وهذاك السيد عنده اختو كبيره ديال الزواج، قال له ما تمشي تتزوج اختي. شوف سبحان الله، دير الخير ونساه، دير الخير ونساه. لفتره هذا السيد اللي وقع له هادشي تنعرفو مزيان، وخوه فعلا تزوج ببلجيكا وهذيك السيده وعنده معاه وليدات وكلشي. سبحان الله، هذا هو ديال الخير ونساه. ظرفت 5 سنين وشوف هو دار الخير في هذاك السيد، وجا والله اللي يدير الخير لخف خوه. شوف كيفاش الزمان لاقع. اذا راه بعض المرات تنوقفوا مع الناس وتتساعد الناس، واقسم بالله كل ما توقف مع الناس وكل ما تساعد الناس وكل والله في الشده، النهار اللي تقول صافي مشيت والعالم تيتشفى فيك طاح، تيجي اللي غادي يوقف معك وتيهزك كما هزيتي الناس. كما وقفتي مع الناس يوقفوا معك، تيقول لك اجي. سبحان الله، كما تدين تودان. هادشي ماشي غريب، هادشي تنعيشوه في المجتمع ديالنا. كنتي طيب وانسان طيب وتتوقف مع الناس، النهار اللي طاح تلقى الناس يوقفوا معك. هاد البنت هذه مسكينه حتى هي بنتنا واختنا، والله يرطب القلوب. المهم اخوتي العزاز باش ما نطولش عليكم بزاف، غدا تقدر تاجل الا جات واحد المحاميه ودارت المؤازره ديالها. الا جات واحد المحاميه غدا ان شاء الله وحطات المؤازره ديالها، تقدر تاجل المحكمه. ما عرفتش فوقاش. والا ما جاتش هذيك المحاميه تقدر الملف يكون جاهز، هو المرافعه. تقدروا غدا تكون عندهم المرافعه وبالليل تسمعوا الاحكام. واش نقول، الله يدير لها شي تعويض الخير. تقدروا تسمعوا 3 سنين، تقدروا تسمعوا عامين، تقدروا تسمعوا 4 سنين، تقدروا تسمعوا 5 سنين، وشي حيت عندها الفصول من سنه حتى ل5 سنوات. واحد تيسرق 200 مليون او تيدي الشيكات ديال 200 مليون وما تيدوش عليها 3 مليار. كاين المليار ما دوز عليها حتى. تنقول لك مستحيل. كنهضر معاك قالوا مستحيل. كنهضر معاك اختي العزيزه بقوه الفصول باش نتابع. راه الناس تعيشوا في فيسبوك ويوتيوب راه تيقول لك مستحيل، ما تزيد تشرح لهم. واحد داير 400 مليون 300 مليون في الشيكات وما عندوش نفس سميتو. شوف اختي العزيزه ما دارت والو. انا تنهضر معاك شنو هي المتابعات اللي عندها. بغيتي نهضر معاك بالعاطفه، غادي نقول لك غدا تخرج السيد الرئيس. شنو عندها؟ انا تنهضر معاك شنو كاين اختي العزيزه عندها. انا اللي تنعرف شي 7 المتابعات: اهانه القضاء، اهانه موظف اثناء العمل ديالو، اهانه منظمه، التسول، القدوه السيئه ولا ما نعرف، السب والشتم. غير عندها المتابعات ما كاينها. الله يعطيك صحتك، فهمتي؟ باش نقول لك نيشان تقدر تسمع تمشوا، تقدر تسمع الشتشو، كل شيء ممكن، لانه هي مشتته. وما تنساش لانه حتى الراي العام راه تعاطف معاه وياه. ما تنساش هو عاوتاني توقف قدام السيد الرئيس، راه كاين ماشي وحده تتسب، هذا توقف قدامه كبرأة يقدر يحن فيها، يشوفها حامله. راه تقودات راه ولاد الناس ومأصلين، حتى هما تيراعيو. راه يشوفها حامله، يشوف الوليدات، يشوف 3 الوليدات في الخيريه، هي تيحاول ما يحش بها. راه بعض المرات القاضي راه تيعطيك 4 سنين، هو راه ما قالك جد. بعض المرات القاضي تيكون عندك الحكم تيقول لك مداوله ولا اجل المحكمه، وتيقول المحامي راه هذا الولد هذا خصك تمشي تقلب له على البراءه ديالو. تيقول له انا شفت البراءه. كاينين القضاة
اللي تيشوف البراءه ديالك وتنصح المحامي تيقولوا جيب البراءه المحامي ديالك. راه كما قالت العاد وحده، راه عندنا قضاة اللي شرفاء والله ما يظلمك. كاين اللي تيشوفك اول مره عنده الحكم من شهر حتى العام، عنده القاضي عندك فاصل من شهر لعام، تيقول لك سير عندك شهر، عندك عام ما دي منه والو، كاين شهر كاين عام، عندك شهر من شهر حتى العام تيقول لك سير عندك شهر. كاين القاضي طيح انه ما يرحمكش يقول لك عندك عام، يلا سير. كاين واحد القاضي سميتو السي عبد الرزاق الجباري، احسن قاضي دابا في المغرب في قنيطره. تجي سارق، تجي تتبيع القرقوع بطاق، سير عندك 5 سنين ما يرحمكش. تجي خاطئ شي خطا تيرحمك. تجي مدابز ولا هذا تيرحمك. تجي تتبيع المخدرات، تتبيع الكوكايين، تتبيع الحشيش، 5 سنين ما يرحمكش. تتقول شنو تدير؟ تتبيع، تعطي الناس السم، تهلك لنا الشباب، سير 5 سنين ما يرحمكش ما يرحمكش. تجي خاطئ زله لسان السب يرحمك، تيقول لك هادشي كلشي خصو يتصلح. ولكن اللي تيعطي المخدرات واللي تيعطي ولادنا هادو ما خصناش نرحموهم، هادو هما اللي تيهلكوا لنا وليداتنا. القاضي يقدر يشوف واحد الجانب ويقدر يشوف واحد الجانب. القاضي راه تيتقدر تيوكلو في عاد الجلسه ويقدر يعطي واحد الاحكام وماشي هو هذاك. راه واحد الكلمه قالتها البارح هذيك بنت بوكريشه، مرحبا اختي بسمه، واحد الكلمه قالتها بنت بوكريشه البارح، قالت لهم القاضي قنع ماما. هذه راه اهانه في حق القضاء، القضاء ما تيقنع حد. حتى دابا ولاو تيديروا شكايات باش لو خرج وتيدوزوا قدام القاضي وتيدابزوا شكون اللي يخرج الاول فيديو، واش السريعه ولا الجده ولا العاقه، شكون اللي دابز اللي خرج الفيديو الاول. راه واحد المعزله كاينه في فاس بحال دابا مدينه سميره بقالي تشجع على هاد العاقه هادي، تيدابزوا تيتسابزوا شكون اللي يخرج الفيديو الاول. ولا عندهم القضاء فاز بحال تيلعبوا، تتقول درت شكايه، تتقول درتي بيا شكايه، اذا غادي نطلع عليك البوز. ناري فاس انا راه هضرت على فاس عييت اختي العزيزه، انا هضرت عييت ما نهضر، عييت ما ندير. راه واحد النهاريات والله وقع لي مشكل مع البوليس، حياتي لهم تنموت عليهم كاع. على السلطه دخل قال لي اش دير انت في هذه المدينه؟ قلت له علاش غندير السيد الوالي المحترم. ولكن هذاك السيد الوالي مدينه الدار البيضاء ديال فاس راجل طيب وحق الله، خدم مدينه فاس، تحياتي ليه كبيره. كان في مدينه طنجه وجا لفاس ما شاء الله من خيره رجال الامن، تشوف على القبعه. ومدينه فاس الحمد لله تحسنت بزاف في الامن وكل شيء. ودابا المشكل اللي كاين هو مدينه فاس عندهم من خيره الوكلاء، عندهم واحد الوكيل مالك كيدير ما شاء الله بالاخلاق ومعقول. واما وكيل عام هذا هو المشكل اللي تنستغرب. وكان زعما هاد الوكلاء تنعرفهم اختي بس ما تيديروا هكا، نقولها لك انا تخاف، ولكن من خيره الوكلاء والله ما يسمح لك تجي تقول له نعطيك، ما تقدرش ما يخلي لك حتى فين تهضر. زعما من خيره الوكلاء ومن خيره سيد وكيل العام ما شاء الله. وانا ما فهمتش هاد العائله كيفاش هذاك الحق، ما فهمتش والله ما فهمت. زعما كوني كان شي محكمه نقول لك راه كاين اللعب وكاين، ولكن هذاك السيد ما يمكنش، من خيره الوكلاء ما شاء الله. واش نقول لكم اخوتي العزاز، تحياتي لكم، ما سخيناش بكم، وغدا ان شاء الله غادي تكون المحكمه والله يدير لي فيها الخير، وانا تنقول لك اشرف شعبير كخرجوك انه تخرج لي بانه بصح درتي باك العمليه. راه واحد الفيديو حطيته اليوم حط لي بانه بصح درتي عمليه باك ب1.5 اقسم بالله حتى نخرج نعتذر لك ونعتذر لكم كاملين. شي من جيت تهضر ماشي تجيب وحده ولا تجيب دليل تتحطو. تحياتي لكم وليله سعيده، واللي ما ابونيش يدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، وفي دوام الصحة والعافية. وقبل ما نبداو كما العادة صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم اجعله لنا شفيعا يوم القيامة يا رحمن يا رحيم. كما وعدناكم اخوتي، كل يوم كنجيوكم بخبر جديد، لكل فيديو كنجيوكم بخبر جديد. وفي هذا الفيديو هذا جبنا لكم خبر ديال ان الامن دابا تحرك ان شاء الله في مدينة فاس، وبان عائلة بوكريشة و هذوك الاسرة المعروفة اللي كيديروا هذوك التمثيليات بيناتهم
كما جعل لسان يوسف الزروالي أنهم بدات الخدمة تجاههم إن شاء الله، وبأنهم غادي يتحاسبوا أو لا يتعاقبوا أو لا على الأقل يتم الاستماع لهم في سميتو، بخصوص ما يتم نشره على مواقع التواصل الاجتماعي من طرفهم بطبيعة الحال. وفي هذا الفيديو هذا كذلك الأخ يوسف الزروالي راه هو جينا نقول لكم من الأخ يوسف الزروالي كيهضر بحرقة لا هي مسطر، ولكن هو ماشي كيقول بأنها خاصها تخرج من السجن، وعارفة بأنها غادي تعاقب حيت دارت شي حوايج اللي هو مدوز بزاف ديال التجارب ومدوز بزاف ديال الأشياء اللي عارفة غادي تعاقب وغادي تعتقل بسبب هداكشي اللي دارت. وصراحة دارت حوايج اللي مكفسة بزاف واللي هي اللي تيحط راسها في هداك المأزق رغم تضامن الناس معها وشحال من حاجة، ولكن واش الناس ما كيشوفوش بلي هاد السيدة هادي راه تعدات الخطوط الحمراء، راه وصلت واحد المستوى اللي بزاف. انا عن نفسي ما كنتش عارفه شنو كدير هي وسميتو، ما كنتش متابع للقضيه ولا القصه من الاول او لا لهيا مستار كشخص من الاول او لا كمؤثره كما كيقولوا هما من الاول، ولكن من بعد ما بحثت علاش تشدات وعلاش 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 وكنشوف تيفي، كنشوف فيديوهات هي كذلك وبعض المقاطع المنشوره لها على تيك توك، فهاديك السيده تعدات بزاف الخطوط الحمراء وتجاوزت شي حوايج اللي ما خصهاش تجاوزهم. عطاك الله واحد الباب كتاكلي منه، واحد الباب تسترزقي منه، ما تسديش في وجهك هذاك الباب، حيت ربما دابا يقدروا يقولوا لها بانها ممنوعه من وسائل التواصل الاجتماعي. المهم اخوتي نخليكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.